السيده العظيمه الواعره البوغوصه ديالنا. واش الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد، نهار جديد وكونسيبت جديد. والكونسيبت ديال اليوم كيف العاده طلع لي داك العطر. واش الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد، نهار جديد وكونسيبت جديد. الكونسيبت ديال اليوم، الفيديو ديال اليوم كيهضر على قصه ديال واحد البطله، الامراه الحديديه، السيده اللي تحدات الرجال، واحد المراه اللي دارت واحد المغامره ودارت واحد التحدي هي وراسها وضحات باعز ما يمكن للمراه ان تضحي به. هي ضحات بالانوثه ديالها، والامر كيتعلق سيداتي سادتي بالسيده العظيمه الواعره البوغوصه ديالنا هي بكر. ربي خلق الذكر والانثى، خلق المراه والرجل، وخلقهم على اساس انهم يتعاونوا ويكملوا بعضياتهم. قبل ما ندخل الاحاديث وندخل الايات من الذكر الحكيم اللي كتاكد على اهميه المراه، خاصنا ضروري نذكروا على ان المراه وسيرتو المراه في المجتمع العربي ديالنا كتهان بعض الشيء، ودائما ما كيكون واحد التفضيل للرجل على المراه. ما نساوش على ان الزواج هو واحد الميثاق ديال التراضي والترابط بين واحد الشخصين، الغرض ديالو هو داك الموده والتآزر بين الزوجين وبناء اسره برعايه الزوجين بجوج. هنا المشرع وحتى التشريع اللي جاي من عند الله اللي هي الشريعه الاسلاميه ما قالش على ان الرجل مفضل على المراه. كاين تيقولوا على ان الرجال قوامون على النساء، لكن التفسير الحقيقي لهذه الايه هي ان الرجل قيم على المراه في بعض الامور الماليه، حيث انه مثلا ما يمكنش لنا اننا نرغموا او اننا نبزوا على واحد المراه انها تصرف على اخوها ولا على باها ولا على الزوج ديالها. اذا الرجل دائما ما يكون قيما على المراه وهو المكلف بها في بعض الامور مثل هذه. الله سبحانه وتعالى له في خلقه شؤون، وقد خلق الرجل وخلق من ضلعه امراه، ويتعلق الامر بادم وحواء. اذا الله سبحانه وتعالى في الإسلام وفي جميع الديانات السماوية قد كرم المرأة وأعطاها قيمة حقيقية، وقد ساوى بينها وبين الرجل في بعض الحقوق وفي بعض الواجبات. زوجت على 15 عام، هي حاليا في العمر ديالها 32 سنة، رزقها الله سبحانه وتعالى ب4 ديال الأولاد. المفاجاه اللي غتوقع لها في حياتها اللي كانت عاديه بحال كاع النساء، كتكلف بالطبخ مقابله راجلها ومقابله وليداتها، ولكن في واحد النهار من الايام ديال الله وقع واحد الحاجه اللي غادي تقلب الحياه ديال هي بكار راسا على عقب. الزوج ديالها كان تيسوق التوك توك في مصر اللي هو التريبورتور عندنا هنا في المغرب، انفجر به هذاك التريبورتور اللي كيسوق، وهذا الانفجار ادى لوفاه الابنه ديالها اللي في عمرها 6 سنوات، والزوج ديالها تصاب بواحد الحروق بالغه على مستوى اليدين ديالو، وتصاب بواحد الجلطه دماغيه ادت على انه يصبح بكم، يعني زنزون ما كيهضرش. هي بكار لقات راسها قدام امر واحد، هو انها خاصها تهز الاسره ديالها. الزوج ما بقاش قادر يخدم، عندها 3 الابناء اللي باقيين حيين وساكنين في واحد الحي اللي فقير وما كاينش اللي غيعقل عليك. وهنا غادي تقوم هي بكار بواحد الخطوه اللي غالبا هاد الامر هذا كانت دراجه ناريه ذات 3 عجلات، كان غادي ويوقع واحد الاكسيدون. تعقدوا في النساء ديال دابا هي انها تقرر انها تولي هي المعيله ديال الاسره ديالها. خرجات كتخدم في التوك توك اللي شراتو وبدات خدامه فيه، مع العلم انها كانت ديما كتهرب من الدوله حيت ما عندهاش واحد الترخيص انها تسوق هذاك الموطور هذاك. من بعد مشات ولات هذه المصاريف ديالها ما قداهاش ومشات خدمت في البني. هنايا هي بكار قالت لسانها على انها كانت ديما كتعرض للتحرش وكتعرض لواحد التمييز بينها وبين الرجل، على اساس انها امراه، هذا كيلوح كلمه، هذا كيقول لها هضره. وحنا عارفين المجتمعات العربيه عندنا ملي كنشوفوا امراه خدامه دائما ما تيكون داك الاحتقار من طرف الرجال. هنا فين غادي دير واحد الامر اللي جريء ديال بصح واللي ماشي اي بنت او اي مرأة تقدر ديرو. تقدر المرأة تخلى على كرامتها، تقدر تخلى على مبادئها، ولكن واحد الشيء اللي معزز عند المرأة اللي ما تقدرش تخلى عليه. هي بكار تخلات على الانوثه ديالها وتحولت من باهيه وسمات راسها بكار، حسنات راسها بدلات حوايجها وولات بكار وخرجات للسوق ديال الخدمه ولات كتخدم بحال الرجال. حنا كمشغلين كنشوفوا راجل ماشي مرأة، اذا جميع الاتعاب اللي كنعطيوها الرجل كنعطيوها للمرأة. كتهز الثقل في البني، كتخدم مع الناس. هي بكار دارت بزاف ديال الخدامي وبزاف ديال التمارين اللي كيديروها الرجال باش انها تعيش وليداتها. من بعد دارت واحد الامر جريء كثر من الامر الاول، اللي هو باعت الكليه ديالها ب 25 جنيه مصريه باش تسد الديون اللي عليها. تخيل معايا انك تبيع عضو من الاعضاء ديالك باش تسد الديون، هادشي كامل باش ما تخلاش عن الزوج ديالها وتربي الاسره ديالها. الا كان شي ميساج خصنا نتعلموه من القصه ديال هي بكار، هي قمه
التضحيه اللي قامت بها هذه السيده هذه مقابل حاجه واحده، هي انها تخلي الشمل ديال الاسره ديالها مجموع وترعى وليداتها وترعى الزوج ديالها. هي كانت مثال ديال المراه الصامده، مثال ديال المراه الحديديه، المراه اللي خاص يحتفى بها وخاص يدار لها تكريم كبير. هذه المراه هذه غامرات وضحات باعز ما كتملك المراه اللي هو الانوثه ديالها. نبغيو كاملين ناخذوا بهية بكار كقدوه لنا في الحياه، ونحاول نخدموا ونحاول نتهلاو في الاسره ديالنا، حيت اغلى ما كنملكو هي الاسره ديالنا. الا عجبتك القصه ديال بهية بكار ما تنساش تخلي شي لايك وشي كومونتير، ولا ما كنتيش مابوني وفعلت الجرس هبط ديرها، حيت كاينين قصص ومازال جايين قصص اخرين في هذا الكونسيبت اللي غادي نبداو جديد اللي هو الفحله. الفيديو حتى لهنا سالا، جيسبيغ كل الفيديو نال الاعجاب ديالكم، ونتمنى نتمنى نتمنى انكم تكتبوا لي في التعليقات اشنو هما المواضيع اللي كتبغيوني نهضر عليهم. دونك من هنا حتى الفيديو الجاي تنقول لكم كان معكم خوكم ايوب ان شاء الله.